أولا نحمد الله سبحانه وتعالى أن عادت هذه الدروس التي الدروس المسجدية. الحمد لله الذي وفقنا لهذا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم علينا نعمه وأن يحفظنا من هذا البلاء وأن يبسط على بلدنا هذا الخير العميم إن شاء الله. ثم بعد ذلك لنا كلمة اليوم، وإن كان الأمة أو الأمة الجزائرية بالخصوص تمر بأزمات كثيرة، ولكن ما يلاحظ هذه الأيام أو ما يشاهد، هناك ظاهرة فشت، وهي ظاهرة غلاء الأسعار. غلاء الأسعار في المواد الأساسية التي يحتاجها الناس في معاشهم. هذه الظاهرة ربما أثرت سلبا وأورثت هما وغما وحزنا في نفوس الناس، زادت في تلكم المعاناة التي يعانيها أصحاب الدخل المحدود، بل وتوسعت ربما الطبقة هذه الكادحة، حتى ربما الطبقة المتوسطة فيهم اللاحقة بهذه الطبقة الكادحة للعوز وللضرورة هذه. وبالتالي أصبح هذا شيء يؤرق المجتمع المسلم. والحقيقة أن هذا الأمر غير جديد على مجتمعاتنا الإسلامية، هو جديد. هناك ظهر مثل هذا الأمر في السابق، أو نقول في القديم. رجاء الجماعة اللي راها تقرأ القرآن الكريم إما هما يسكتوا يحبسوا القراية، إما إحنا نسكت. تنظيم هذا شيء يتفوق علينا فيه الغرب، منظمين وقت القراءة ما شاء الله. تواعد باهي وقت الدرس التنظيم في حياة الإنسان المسلم مطلوب، مش الدرس وقراءة القرآن. كلام الله سبحانه وتعالى ولا يعلم. كاش كلام مهما كان كلامنا ما يجيش فوق القرآن الكريم. القرآن الكريم لكن انت ما تعرضاش لهذا الأمر خلاص. إذا قلنا بأن هذا الأمر غير جديد على المسلمين، فقد ظهر في أزمان غابرة، وظهر في مجتمعات مسلمة. ظهر في زمن سيدنا عمر، وكان ذلك الزمن عام الرمادة، واستمر نحو 9 أشهر. لا يوجد شيء لدى المسلمين، ولكن المسلمين تفوقوا على هذا الأمر. علاش؟ تفوقوا عليه بإيمانهم الراسخ، بصلتهم بالله سبحانه وتعالى. الكل من كل المواقع تاعه، التاجر ولا المستهلك ولا حتى المسؤول ولا كل واحد كان يرقب الله سبحانه وتعالى في التصرفات تاعه، وكان لا يبتغي إلا رضا الله سبحانه وتعالى، وتغلبوا على الجشع وتغلبوا على الطمع الذي يسيطر على كثير من القلوب والأنانية. وما كانوا يقدمون مصلحتهم على مصلحة المجموع. اللي كانت مصلحة المجموع هي الأولى، ثم المصلحة الفردية هي الثانية، مش العكس. ما يقدمش مصلحته على مصلحة المجموع. ثم بعد ذلك الرحمة اللي طالب بها ديننا الحنيف كانت تتجلى في سلوكه. كان كل واحد يحمل الخير ويحمل الرحمة لإخوانه المسلمين. ما كان يبغوا لهم الخير، كان يصعد على أكتافهم أو يربح على معاناتهم، يربح على معاناة الآخرين. هذا ما هو شأن الإنسان المسلم. ففي زمن قحط فيه المسلمون جاءت لسيدنا عثمان بن عفان 1000 من الإبل، 1000 محملة بالبر والطعام. فجاءه التجار وصاروا يساومونه، وقال نعطوك عوض عن 10 نعطوك 12. فرفض، قال هناك من زادني، وعوض 12 نعطوك 15. قال هناك من زادني، قال من زادك ونحن هذا هم التجار تاع المدينة. قال الله سبحانه وتعالى قد زادني على الدرهم ب10، وجعلها في سبيل الله سبحانه وتعالى. شوف هذه الأخلاق تاع كانوا فيهم خلق السخاء والرحمة بالناس. سيدنا
أبو حنيفة أو نقول محمد بن المنكدر هو أيضا يعني كان يرقب الله سبحانه وتعالى في تجارته. في يوم من الأيام جاءه تاجر وعوض أن يشتري على العامل اللي كان عنده الخدام باش يشري عليه سلعة ب10 اشتراها عليه ب15 وانصرف هذاك الإنسان. فحينما علم بهذا الأمر لحقه وقال له واش؟ قال له السلعة راك شريتها ب15 وهي دير غير 10، إما نرد لك ال5 إما نعطيك سلعة أخرى إما كذا. فصار ينظر إليه قال والله لقد رضيت. قال لا، قال رد علي 5 وخلاص. ثم قال من هذا الشيخ؟ قال إنه محمد بن المنكدر. قال والله إن أمثال هؤلاء يستسقى بهم في بوادينا. هادو ناس نجيبوهم للسقيا ونطلبوا بهم سيدي ربي للسقيا في البوادي نتاعنا إذا قاحطنا. يعني انظر إلى الأخلاق اللي كان يتحلى بها التجار. لهذا كان سيدنا عمر بن الخطاب يطوف في الأسواق ويسأل الناس عن التجارة. إذا يوجد واحد يبيع ويشري ولا يعرف أحكام التجارة يضربه، ويقول من لم يعرف أحكام الشراء والبيع لا يجلس في سوق القرى. ويقول لهم سيدنا عمر أنتم الذين أفسدتم علينا ديننا، ثم اللي أفسدتم. ربما الإنسان يتعاطى ربا ولا يتعامل بمعاملات محرمة شرعا وهو لا يدري، ويصير يأكل حراما ويوكل الناس حراما وكذا إلى آخره. وبالتالي التجارة لها أحكامها. يتعلم الإنسان أحكام التجارة ثم يجلس في السوق، ثم بعد ذلك يتخلق بأخلاق اللي يرشد لها النبي صلى الله عليه وسلم. سماحة في التجارة. فقال عليه الصلاة والسلام رحم الله امرؤا سمحا إذا باع وسمحا إذا اشترى، سمحا إذا قضى وسمحا إذا اقتضى. الإنسان وهو يتاجر هكذا تكون أخلاقه، ما يكون عنده أمامه إلا الربح وفقط، لا، ولو على حساب كما قلنا معاناة الآخرين. لما يكونش هكا شأن الإنسان المسلم. وهكذا يعني كان الصحابة وكان سلف وخيار هذه الأمة بأخلاقهم هذه تفوقوا على الأزمات اللي مرت بها الأمة. ثم بعد ذلك ما كان عندهم هذا الجشع وهذا الطمع اللي راه موجود اليوم، ويعني حتى ولات الناس كما نقولوا تستهلك يعني أكثر مما تستحق. لا، في ديننا الحديث كلوا واشربوا ولا تسرفوا، كل ما شئت والبس ما شئت، ما أخطأتك خصلتان سرف أو مخيلة. هذو زوج ما يكونوش، يعني لا تسرف ولا تختال، هذو زوج أمور ما يكونوش، لكن الإنسان مطالب بها. ثم إذا حل بالناس أزمة ولا كذا يزيد الإنسان يربط على نفسه ولو أنه يوجد عندك، ولكن لا. سيدنا جابر بن عبد الله مر على سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو يحمل طعاما، فقال ما هذا؟ قال مررت بالسوق فاشتهيته فاشتريته. فقال له سيدنا عمر أو كلما اشتهيت اشتريت؟ لا اللي اشتهيتها تشتريها، شري على حسب الحاجة نتاعك، ترشيد الاستهلاك كما يقال، شري على حسب الحاجة نتاعك. ثم قال له ألا تخشى أن يقال لك يوم القيامة أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، ما تخافش تقال لك. قال سيدنا عمر كان دائما يردد يقول إننا نستبقي النعم اليوم الآخر، ما كان يقدمها في الدنيا. بالتالي هذا مجتمع مسلم متضامن متكافل، يرعى غنيه حق فقيره، يرقب الله سبحانه وتعالى في جميع تصرفاته. هذا هو المجتمع، بهذا يتفوق الناس عليه. فإذا ما حلت بهم يعني ظواهر مثل هذه الظاهرة، ما قال ظاهرة مثلا غلاء السلع، الكل يرقب الله، هي أول حاجة. يعني الوازع الديني يحيا في هذا الإنسان. كان سيدنا عمر في زمن الرمادة كما قلنا يعني يطوف ويشوف ويسعى، يقوم بالواجب بتاعه كمسؤول ويرقب الناس وكذا، وكان لا يأكل إلا زيتا عوض عن السمن، فيصير بطنه يقرقر كما يقال، يقول قرقر أو لا تقرقر، فوالله لا تشبع حتى يحيا الناس، يعني حتى ينزل عليهم المطر. والله قال لا تشبع حتى يحيا الناس. وبالتالي كل إنسان من الموقع نتاعه،
قال هذا راه في مديرية التجارة واجب عليه يركب ويقوم بالواجب. هذا في داكشي نتاع حماية المستهلك كذلك يقوم بالواجب تاعو. صحيح هي هذه قضية تاع غلاء السلع راه مسؤولية مشتركة من الهرم للقاعدة، يعني الكل مسؤول عليها، ولكن ليس معناه أننا خلاص ماناش مسؤول أنا نروح نساهم. راه يستطيع أن كل واحد ربما يساهم في هذه القضية. وكما قلنا يعني المسؤولية الأكبر على الهرم، ولكن مع ذلك تبقى مسؤوليات لأفراد المجتمع وحدانا كما هكا، كل واحد عنده مسؤولية. وبالتالي كما قلنا الشريعة الإسلامية جاءت وضعت لها حلول، يعني هذا موضوع طويل عريض، وضعت لها حلول كثيرة. أولا حرمت هذا ما يعرف بالاحتكار، يعني الاحتكار زمن الاحتياج، يعني إنسان يحتكر السلع بمعنى أنه يعني لا يبيع السلع حتى يرتفع الثمن تاعه، هذا احتكار. يرقب بسلعته الأسواق أو يرصد بسلعته الأسواق، هذا محتكر. إذا كانت نيته هذه فبالتالي يصير هذا الإنسان ملعون كما قال عليه الصلاة والسلام، يصير ملعون وهو خاطئ، لا يحتكر إلا خاطئ وملعون كذلك، المحتكر ملعون. ثم بعد ذلك قضية التسعير هذه ورفع السلع وكذا. حقيقة يعني قضية التسعير أو تحديد يعني تسعير السلع هذه في الأصل فيها أن لا تكون، يعني هي شيء يخضع للسوق، يعني العرض والطلب كما قال. ولهذا جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا يا رسول الله سعر لنا، يعني دير لنا سعر لأثمان هذه السلع تكون يعني ثابتة. فقال عليه الصلاة والسلام ولا يريد أن يحجر على الناس ولا أن يظلم التجار حقوقهم، فقال إن الله هو المسعر وإن الله هو القابض والباسط والرزاق، وإني لأرجو أن ألقى الله وما لأحدكم علي مظلمة في دم أو في مال. هذا هو قول عليه الصلاة والسلام. ولكن ليس معناه أن يترك هذا الأمر على غالبه، يعني يترك هكذا الناس تفعل ما تشاء، لا. إذا كان يوصل للضرر أنه يكون على يعني كما نقولوا عام على الناس، فالضرر الأكبر كما قال يدفع الضرر الأصغر، يعني يدفع ضرر التجار. يقول لك أنا التاجر يضر، ولكن ثاني الناس اللي يضروا أكثر منك. وصلت الحالة من الفقر ربما تمشي بها إلى أبعد من هذا. أنتم تعلمون يعني ماذا ينجر عن مثل هذه الأمور إذا فشت في المجتمع، سرقة وإجرام وكذا إلى آخره، أمور كثيرة. ثم إن هذا الأمر يدخل في باب التخفيف والتيسير على الأمة. هذا قضية التسعير هي مسألة ذات بحث، ولكن أولا ما يكونش في معنى الضروريات. الناس إذا احتاجت مثلا الحليب والخبز كذا، هذا ما يجوز لنا نسعروا في هذا الأمر. قال لا يجوز أن نرفعوا التسعير أنت هذا الأمر في هذا. لماذا؟ لأنها ضروريات الحياة، ويجوز لولي الأمر ولا الجهة المختصة تتدخل وتثبت مثلا التسعير في هذا. إذن في الضروريات فيما يحتاجه الناس كذلك. وفي المواد المدعمة هي أمور مدعمة بحد ذلك الدولة باش تبيع. إذن هنا هي كذلك. إذن الأصل كما قلنا في قضية التسعير أن لا يكون يعني الأصل فيه الإباحة المطلقة، ولكن قد يلجأ إليه في بعض الأحيان وفي بعض الأزمان أن يحدد، وهذا على حسب اجتهاد ولي الأمر أو الجهة المختصة إذا اجتمعت وجمعت ناس مختصين وكذا ودرست المسألة دراسة متكاملة. على كل حال يعني هذه مسألة غلاء الأسعار هي أولا وقبل كل شيء باعتبار أن الإسلام يعني يضع الحلول ويربط الناس دائما بالله سبحانه وتعالى. فشأن المسلم أن يتهم نفسه كلما حلت به أزمات، يرجع على نفسه ويقول بأن هذا الذي أصابنا هو من ذنوبنا، وفعلا هو هكذا. وما أصابكم من مصيبة واجب بما كسبت أيديكم وما نزل بلاء واجب إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. بالتالي يحتاج الإنسان أن يتهم نفسه بالتقصير في جنب الله سبحانه وتعالى.
وأن يتضرع إليه بالدعاء وكثرة الصلاة. وهكذا كان المسلمون، يعني هذا سلاحهم الذي كانوا يتسلحون به في الأزمات، ثم يتوبون إلى الله سبحانه وتعالى. فالتوبة كما تعلمون يعني هي سبب في الفكاك من الأزمات، يتوبون إلى الله ويتضرعون إليه سبحانه وتعالى. إذن هذا هو شأن المسلم، أن يتهم نفسه بالتقصير في جنب الله سبحانه وتعالى، أن يزيد في الطاعة، وأن يرقب الله سبحانه وتعالى في جميع أحواله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى، وأن يصب على بلدنا هذا الخير الأمين، وأن يرفع عنا هذا الوباء وهذا البلاء وهذا الغلاء، وأن يدفع عنا وعنكم سوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجعلنا من الذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين.